السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة تعليم أونلاين. الكاف يعلن موقف محمد الشناوي من الإنذارات قبل مواجهة الوداد المغربي في القاهرة. في البداية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد إن شاء الله تعالى. استعلم مسؤول النادي الأهلي من نظائر في الاتحاد الإفريقي عن موقف محمد الشناوي حارس مرمى الفريق من الإنذارات قبل مواجهة الوداد المغربي في إياب دوري نصف نهائي بطولة دوري أبطال إفريقيا، والمقرر إقامتها الجمعة المقبل باستاد القاهرة بعد انتهاء مباراة الذهاب في الدار البيضاء بفوز الفريق الأحمر بهدفين نظيفين. وظن مسؤولي الأهلي أن محمد الشناوي حصل على إنذار في لعبة ضربة الجزاء التي احتسبت عليه قبل أن يتم التأكد بأن الحارس الدولي حصل على إنذار واحد فقط في مباراة صن داونز الجنوب أفريقي، ولم يحصل على إنذار في مواجهة الوداد، وبالتالي فموقف الحارس الدولي سليم. وحال وصوله على إنذار في مباراة العودة فلا يغيب عن المباراة النهائية للبطولة حال صعود الأهلي. وكان لمحمد الشناوي دور البطولة في تحقيق الأهلي الفوز على الوداد بثنائية في ملعب محمد الخامس بعدما تصدى لضربة جزاء، والنتيجة تشير لتقدم الأهلي بهدف واحد فقط. وتظهر الأرقام التالية اكتساح الشناوي لجميع الأرقام وأبرزها: تصدى محمد الشناوي ل4 ضربات جزاء في آخر 7 مباريات. حقق محمد الشناوي هذا الموسم 24 كلين شيت ليكسر رقم شريف إكرامي القياسي. لعب الشناوي في شهر سبتمبر 7 مباريات لم تهتز شباكه ولا مرة. لعب محمد الشناوي هذا الموسم في كل المسابقات 41 مباراة، حافظ على نظافة شباكه في 30 مباراة. صنع محمد الشناوي هدفا للأهلي في شباك الجونة. استقبل الشناوي هذا الموسم 13 هدف، دور كبير في كل انتصارات الأهلي هذا الموسم. في النهاية ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.